شو طيبة. هاتي يا حبيبي هاتي. ننوش عم تاكل خبز لنو. والله. ايوه. مشهي. مانو سميك شايفه؟ مانو ما هذا ما بينصح. يلا حبيبتي يلا. يلا حبيبي حط مثل اللحمة. اليوم الفطاير عنده ما بينصحوا. هاي جديدة. وين ضربة هالشمس؟ ضرب الشمس. وافق على فكرة مقادير. طيب يلا وين البهارات وين؟ إذاعتها لا. البهارات وين؟ اقسم بالله لو انا يلا حبيباتي يلا. والله قليل. ضيق. لا المشكلة عم تضرب بالارض وبتلمع مثل ذكرتني وقت كنا نمسك مراية صغيرة ونعكسها على عيون بعض. طيب شغلوا الأضوية هون، اعطونا عادي ماما ضيق حاجيها. البهارات وين؟ عادي يا عمري تعال تعال شو لازم تعال قلب ايدك ادعكها. شلون بدي ادعك بلا بهار؟ بدي احط بهار وبدعك، ادعك على الفاضي يعني؟ عيني. يا لطيف. يلا هاي حبيبي. البهار حلو وهاي مشكل، بدك حد؟ لا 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 اعطينا شوي. فلفل اسود وملح وبهار. يلا. بس. لا وبابريكا. شو هدول هلا؟ فلفل اسود وبهار حلو، وين ملح؟ هذا الفلفل الاسود؟ لا هذا بهار حلو. ما مكتوب عليهم ولا شيء هدول. هاي حلو فلفل. انت مو جبت لك هاي عندك بهارات؟ ليش ما ملح. بعدين هذا الهواء عم طير لي البهار، بعثوا لي هالمرة فستق. فيها. والله هذا حبيباتي يلا. هذا شو هذا اللي عم احط منه قلتوا لي؟ عم مبينين؟ هذا بهار. هذا فلفل اسود. هذا بهار، بهار فلفل حلو. اسود، okay ما حكتر كثير فلفل اسود خلص. شوي يعني مشان ما نزعل. حط هذا الملح بملح مزبوط. ايه عن جد؟ ايه. حاج حاج حاج. الملح مزبوط حطيت ليش؟ عشان ما تاكلوا كثير. عشان ما تاكلوا كثير. يا ويلي كيف؟ شايف؟ اي طارق شايفه؟ في حدا جوعان والله ثلاثة جوعانين. هاي حركات اهالينا الزطاطة. في عندي. هذا جوعان. اخ عم امبارح عضة اللسان تبعي اقسم بالله ما عم تروح من بالي، بس هاي ما راح تندعك معي مزبوط. تندعك حطوا شوي برا اشتغلوها. ها؟ بتشتغلوا هون بالمطبخ سيخوا ولا برا؟ والله برا على البرود، ها؟ مع الدبين احلى. مع الدبين. هلا بيجي الدبين كله بيجي لعنا. بس لا لا احنا عبدعك بتقل. بس المشكلة البهار ما عم يتفرفد لان بدي احطها شوي برا. نانسي؟ عمري. اعطيني بس دقيقة، في عندك جبتي شيء كيس هذا تبع التغليف؟ كيس تبع التغليف شو هو؟ هذا اللي بتغطي فيه النايلون. النايلون هو بعدين شو؟ ما اتوقع يا عمي. انه مطلعينها من ساعة. ولو ما تذكرنا لو بالمكالمة كان ما اكلنا اليوم. نور حياتي. يلا حبيباتي يلا مو مشكلة. حطيت أخيرا في أخيرا حبيبي. قولي على بعضها. خلصوا البكستان ولا بس هلا امي انا خلطتها اللي فيني عليه. بعد شوي بس خلي قبل ما هاي نرجع ندعك، اه؟ ما هو ما عندنا برغل بس. برغل ناعم. بلشنا. الكبة، مو الكبة قصدي التبولة. هلا بنجيب ما مش اليوم جنب الماركت. حاج هلا اللحمة ابو سديك. حبيبي والله شو بدي اعمل طيب؟ شو صار؟ ها؟ انا قولي على بعضك. غسل البقدونس. ايدي جلدت. هالمرة غيرنا عن الجرجير، رح نعمل تبولة وفتوش. وين الفتوش؟ الفتوش؟ لا مو غلط، الفتوش مو كامل بصراحة. لا لا بس تبولة أطيب. خلص تبولة بأمرك أنا. شو حبيبي؟ ما بدها شيء. خلص تركها، بما تتبل شيء تشتغل فيها. شايفة في منها؟ هلا ايدين حماتك. لا لا هلا حطيها شوي 5 دقائق برا على الشمس خالصة. امي ابنك كركم؟ ها؟ عن جد. تشوف بنص المكالمة طلعوا اللحمة. طلعوا اللحمة. أنا وريتكم نص المكالمة يا رب لا إله. لا. حطيت هدول كمان. فضيها هاي. فضيها هون. لا بدي ارجع ادعكها ما تاخذ راحتها. ما الدم لا انتبه. شو؟ هذا كله على النار خالصين. من كيس من كيس. لأن اللحم fresh. اجباري. خدني هيك بايدك شيلها. ها؟ ايدك كلها دم. ايوه اسحبني هيك، شايف؟ اخ على حماتي اللي هي حياتي. ريتشو اليوم الشطف عليك، تعرف ليش؟ ها؟ الشطف عليك. بعرف بعرف، خلص هلا بشطف. ها اجى الدبان. هون ما رح يبين عليكم، كله مثل ما دعس دم، كله دم. ما في مشكلة. لا لا لا، اعطيه سكين ما هو. ما بس عم زغر عم زغر اللي انا لانه كبيرة. طيب السكين لهونيك ماما، عندنا دول. هاي منشار هاي اعطيتوني عن جد؟ لا شو عم تعمل؟ عم شوفها بتحلق الشعر. يا شو الحكي؟ يا عشان اشوف السكينة اذا شاطرة ولا لا، بتكون مثل الشفرة. جايبها على البيت؟ والله ما بعرف، انا اعطيني نصفاي. كن هجمتوا علي. لا وعم يجربها على اللحمة. عادي بيحترق الشعر على اللحمة، على اللحمة. خليني بدي اصغر اللية. والله كترت اللية، انا قلت له حماتي بتحب اللية. كترت اللية كرمال عيونكي. يا عمري انا. عشان حماتي اللي هي حياتي. لا انا غسلي هيك حطي او حطي هيك كلها برا. انا اقول له صغرها هو يكبرها، هاي اللي هلكني. والله انا اقول له يصغرها هو يكبرها. مشان نطلع انا وابو الريتش معكم نشتغل سوا. يلا حبيباتي انا كان معكم لحام ريتشو كل يوم تعالوا عندي. دانا بتقلي مدام شو ما نسوي نحن كراسي بالمطبخ بالامارات، قلت لها كان بيتي ايه قد ما له كبير المطبخ لانه عرفتي. قلت لها بيتي قديم كان هيك، بس هلا بيت جديد هذا اللي هلا ساكنين فيه ما مطبخ ما بيسمح يعني. عندنا شغله مطبخنا كثير حلو بس يعني مساحته ما كثير wow، عرفتوا شو؟ بس لو على قد ما الوانه حلوة، على قد ما كل شيء quality كل شيء كل شيء، بس الفكرة انه مطبخ هيك المساحة شوي ضيقه علينا نحن. لانه نحن بدنا مطبخ يكون ملعب، عرفتوا؟ بدنا ناخذ راحتنا، احيانا الاكشن ما عم ناخذ راحتنا جوا مضبوط. ايه حطيه برا روحي، حطيه على شوي على الشمس، مكان هوا يعني. اعطيني شوي السكينة هذيك اللي شغله عم خلوني اسمها. في سكينة عندك ماما؟ لو شو حالة سكينة؟ وين؟ صارت الحمرا عندك. ايه. شوي شوي شو شيء النظرات اقسم بالله بتخوف. الله شفتوا؟ انا ريتشو. حياتي كانه هي، لا هي مو اول شوي. شايفين؟ نار نار صارت. هي ثاني شوي عندنا بسوريا. صح حبيبي؟ ايش رايك الاسبوع الجاي؟ على عمي. يا حبيبي تعال. شايفين ها صارت السكينة. طيب شو رايك الاسبوع الجاي نعمل كبه مشوية؟ ان شاء الله ان شاء الله. بس تجي اختك ندور اياها. يعني جيب اختك الاسبوع الجاي، لا تجيبها هلا، جيبها قبل كم يوم ما تسافر. شو بلشت؟ بلشت، شفت؟ شفت بنتك؟ قول. عم تحدد لها اختي لما تجي، انا هلا بدي اجيب اختي. جيبها. رايح اجيب اختي. ليش هي زعلانة؟ ماشي، لكن بدها بس لها البيت. ماشي. عم تشري لاختك. خلاص. انت بعت شي لاختك قلت لها انت جاي؟ اه. انا بعثت لها بعثت لها. يعني انت بدها تعمل فتنة، يعني اللي بيطلع بايدها تساوي بدها تسوي، تعمل فتنة بيني وبين اختي. يكون في عندك انا واختي ما بنتفاهم. يا لطيف يا لطيف، الله يجيرنا من الكناين. يا لطيف. قلت لها جيت على الشام استلمنا المزرعة عم نرتب علاني مع اختي. امتى بدكم تجوا لعنا؟ فما عم اقول لها انه تعي بيكون البيت نظيف ومرتب وكل شيء. شوفي رح يصير عندكم كلمة. كما تديني تداني. هالمسكينة اختي 15 سنة ما شفتها. كنت بعت لها انت لها انت جاي. ها؟ وليش ما بعثت لها؟ حكي معها من قبل انا انه بدي اجيبها، تعرفني باي لحظة بنقض عليها. اها. ليش ما اكلت الكبة؟ ما اكلت الكبة اللي عندها. اكلت الكبة اللي عندها، حتى بهي مصلحة مع اختي. فكرة فيني اعمل عند اللحام. خلص حبيبتي خلص الامور واضحة. في حبيبي فيني ما بفهموا الراس. اصطفل تجيب اختك لا يكون ما بينعرف انها لا راس ولا ما دخلني. بتجيب اختك او ما بتجيبها ما رح اتدخل. تعلقني مع اختي انه مفكرة هي، انا واختي برا عم نتخانق. لا تتخانقوا، مين قال بدك تتخانقوا؟ 11. حديثك ابدا ما بيوحي انه بدك ايانا نتخانق. انا عم لك انه بنأجل، ما احكي شغله. انا عم لك نعمل كبه المشويه بس تجي اختك. مو مشان شيء، مشان تجيب الكبه، ماكينة الكبه اللي عندها. ماكينة الكبه اللي عندها، حتى بهي مصلحة مع اختي. فكرة فيني اعمل عند اللحام. خلص حبيبتي، خلص الامور واضحة. في حبيبي فيني اعمل الكبه عند اللحام، هو ما بلا لا. حبيبي الامور واضحة. ما بفهم الراس. اصطفى تجيب اختك. ليكون ما بينعرف انها لا راس لا. ما دخلني، بتجيب اختك او ما بتجيبها ما رح اتدخل. امورنا تمام. ها؟ لما تقولي لزوجك ما عندي طاولة بيطلع لي طاولة. قال ما عندها طاولة، قلت لها انا طلعت اللي جوا لبرا. نحن طالبين من عندهم طاولة بلاستيك. البلاستيك عشان تتنقل معنا على البيت، عشان نقعد هنيك لحبيبي كل المشي. بدنا نطرق مشوار من هونيك لهون هيك، لا هي هون جنبنا. هون قرب واحسن. من الغلوه للكلوه، شو بيقولوا من الكلوه للغلوه؟ شو بيقولوا لها هاي؟ بتخلص نرتاح لا بالاكل ولا خلص هون اشتغلوا. ايه يلا هون خلينا هون okay. هون فايت انا بدي تبل شو اسمه، كفي تتبيل. هون ما بيسع كل الشوزات.